السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحية إعزاز وتقدير لحضراتكم. طبعا خرج علينا اللي اسمه ضياء رشوان، وقال إن هو بيعمل نفسه قوي، أنا قوي، وطالع يهدد الكيان. وده من إمتى يا ضياء؟ وده من إمتى؟ أنت بتعرف تهدد الكيان؟ أنت ما بتعرفش تهدد نملة أصلا. أنت يا إما يعني ما تخليناش بقى نفتق لك. انت مين انت اللي تهدد الكيان؟ الله يرحم لما جت السيره قعدت تقول لي ما تخليناش نتكلم. فكيان ايه اللي انت طالع تهدده؟ كيان ايه يا ضياء؟ انا ما شفتش كده بصراحه. انت بتعرف تهدد الكيان؟ بصراحه يعني اضحكتني. عارف اضحكتني هو كده. فمين انت يا ضياء انت اللي تهدد الكيان؟ انتوا بتضحكوا على الشعب ولا بتضحكوا على نفسكم؟ ان كنتوا بتضحكوا على الشعب فالشعب خلاص فهمكم. الناس المصريين خلاص عرفوا انتوا بتعملوا ايه في الخفاء، والافلام والحركات اللي انتوا بتعملوها بس دي للاستهلاك المحلي. لكن كل حاجة انتوا بتلعبوها في الخفاء ربنا هينتقم منكم فيها. والبيع البلد زي ما بعتوا تيران وصنافير وراس الحكمة وراس جميلة وكل ده برضو ربنا هينتقم منكم فيه. اوعوا تفتكروا ان احنا عشان الشعب خايف ومتخوف من اشكالكم ان احنا عبط. الشعب المصري مش عبيط، الشعب المصري فاهمكم وفاقسكم كويس قوي. انت مين انت مين انت اصلا؟ انت بتتكلم عننا ازاي؟ انت بتتكلم عن المصريين ازاي انت اصلا؟ خارج تتكلم وتقول بتهدد مين؟ بتهدد مين يا ابو 35 مليار؟ هتضحكوا على مين؟ انتوا بتضحكوا على الشعب. الشعب فاهمكم وهيطلع وهيديها لكم على دماغكم ان شاء الله. لان اللي انتوا عملتوه ده كله مش كفايه. ان انتوا لازم المحاكمات فيكم تطلقوا كلكم، المحاكمات الثوريه باذن الله تطلقوا كلكم. لازم القصاص والمحاكمات يتم تنفيذها فيكم علشان كل الشعب المصري يشفى غليله. وبعد اللي شافوه منكم وبعد تضييع البلد وبعد خراب البلد وبعد قبضكم على اولاد مصر، انتوا ما سبتوش فئه في البلد الا لما قبضتوا عليها. سامع يا ضياء يا حقير؟ انتوا ما سبتوش حد في البلد الا لما قبضتوا عليه. قبضت على قنصوه من الجيش، قبضت على باسم عوده، قبضت على ماجد عثمان، قبضت على علاء عبد الفتاح. فاضل مين تاني ما قبضتوش عليه؟ انتوا قبضتوا على البلد كلها. الله يرحم يا ضياء، ما انت كنت مرمي في السجون الاعتقال زمان، صح؟ لكن بضيت لك بقى في القفص وابنك دخل النيابه. ما هو كله رشاوى سياسيه، كله بيرشي بعضه السياسي، كلها مصالح. سلمني وسلمك، مصلحني ومصلحك. ايه القرف ده؟ وبرضه ال 35 مليار دي كانت ايه؟ النهارده بتهدد ايه يا ابو تهديد؟ الشعب المصري فهمكم، والحركات القذرة اللي انتوا بتعملوها دي خلاص ما بقتش تخيل على العيل الصغير. العيل الصغير في مصر ما بقاش تخيل عليه الافلام الحقيرة اللي انتوا بتعملوها. فما تطلعش تتنفخ قوي وتهدد عشان تمخض الاسد وولد فأرا. ماشي يا ضياء؟ ماشي يا حرامية؟ ماشي يا حرامية؟ كل واحد يتكلم على قده. انتوا خربتوا البلد وضيعتوها، وربنا بقى اللي هيقول كلمته فيكم. يا منتقم يا جبار يا شديد البطش يا قهار. ان شاء الله ربنا يخلص منكم كلكم، والشعب المصري يشفى غليله في اللي انتوا عملتوه فيه. وما تطلعش تتعوج قوي، الله يرحم. ده انت اللي ينفخ فيك اصلا تقع. بلا نيلة غور، يلا في داهية.